السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات la comptabilité des sociétés. Donc, dans cette vidéo, on commence notre cours de la comptabilité des sociétés par la constitution d'une société anonyme. Alors, donc, c'est le même que la constitution des sociétés de personnes et des sociétés hybrides. Donc, les deux cas, bien sûr, de la libération. Donc, on commence par la libération totale et après la libération donc partielle. Alors, donc, la libération, on a l'enregistrement comptable selon la libération totale. Bien sûr, la libération totale, il y a juge des cas. Il y a les apports en numéraire ou bien les apports en nature. Alors, on commence par la libération, bien sûr, totale des apports en numéraire. Donc, le cas des apports en numéraire. Donc, بالنسبة les apports en numéraire هو يعني شي واحد ما كيعطي الفلوس نقدا أو لا كيعطيها باغ شيك بونكير. يعني هنا كنهضروا على les apports en numéraire. Alors, tout simplement pour faire l'enregistrement des apports en numéraire ou bien la constitution d'une société à partir des apports en numéraire. Donc, là, on a deux types d'enregistrement ou bien deux comptabilisations. Donc, la première comptabilisation, c'est la souscription de capital social. Donc, la souscription, donc, la souscription de capital social. Donc, ça, c'est la première, bien sûr, écriture. C'est le même que les sociétés de personnes. La première, ou bien le premier enregistrement, ou bien la première comptabilisation, la promesse des apports. يعني هنا التعهدات ديالهم أو لا يعني إنشاء رأس المال يعني الاجتماعي أو لا رأس المال ديال الشركة. يعني أول حاجة بالنسبة يعني إنشاء رأس المال الشركة. دونك كنبداو بواحد لو كونت ديال أكسيونير كابيتال سوسكري appelé non versé. Donc هنا كنديرو أكسيونير capital souscrit appelé et non versé. Actionnaire capital souscrit appelé et non versé. Donc بالنسبة للكونت ديالو قلنا راه هو 34. دونك 34 62. هنا كيكون عندنا 34 62. Donc بالنسبة لا contrepartie شنو قلنا لا souscription de capital social. دونك هنا راه درنا الاكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك هنا راه يعني كنقولوا على انه المساهمات ديال داك المساهم او يعني التعهد ديال داك المساهم راه عيطنا ليه انه يجيب لنا الفلوس وبالتالي كيكون عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي يعني ابلي اي نون فيرسي. يعني قلنا ليه يجيب لنا الفلوس ولكن باقي ما جابهمش وبالتالي هنا راه غنديروا يعني في لو كريدي غنديروا الكابيتال سوسيال. Donc le capital social بالنسبة للكونت ديالو هو 1111. Donc 1111. Bien sûr بالنسبة للمونطون ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé كنديروه في الديبي وديال لو capital social كنديروه في الكريدي. Donc هذه بالنسبة la première comptabilisation يعني ديال la souscription de capital social. Donc deuxième غندوزو يعني la libération des apports. Donc deuxième يعني P بالنسبة للدوزيام enregistrement يعني كنديرو la libération des apports. Ou bien, إما كنقولوا la libération des apports أو لا كنقولوا la réalisation des apports. يعني دوك الناس اللي قلنا لهم اللي تعهدوا يعني بدوك المساهمات يعني فاش غادي يجيبوا لنا الفلوس كتسمى عندنا la libération des apports يعني تحرير المساهمات أو لا تحرير يعني الالتزامات ديالهم اكسترا. وبالتالي يعني كان عندنا هنايا بالنسبه دي بي هو دو بروفيا يعني او فا لارجون بالنسبه او بيان لو كابيتال يعني او فا لارجون و ici c'est deux provient l'argent يعني qui يعني promis par les apports mais ici donc il est obligé de annuler يعني هذا لو كونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي يعني نون فيرسي. يعني ملي غيجيبوا لنا الفلوس يعني هذا السيد فاش قلنا ليه يجيب لنا الفلوس راه غيجيبهم لنا ونحطوهم في لا بنك. يعني لا بنك هنا بالنسبه ديال الشركه يعني كتكون عندنا سي ديبيتريس. دونك هنا كيكون عندنا لا بنك
هناك بيان سور لا بنك ولا لا كاس الا جابوا لنا اون اسبيس كنديروا لا كاس ولكن البلوبار ديال يعني لي كا كتكون عندنا فيها لا بنك بيان سور هذا خصنا انيليو يعني كيكون عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي دونك هنا التوتال ديالهم بيان سور علاش لانه كاين عندنا يعني لا ليبيراسيون توتال سي بون دونك هذا بالنسبه يعني يعني البروميير كا ديال لي زابور اون نيميرير بالنسبه لي زابور اون ناتور donc deuxième cas des apports en nature. Donc بالنسبة les apports en nature donc حتى هي راه كاين فيها يعني double enregistrement يعني la première étape كنديرو سي la souscription de capital social. دونك هنا بالنسبه يعني في لوكا الاولى دوزيام كا يعني شنو كنديروا بالنسبه اون ناتور يعني غير هنايا في اون ناتور الا كان عندنا اون ناتور راه قلنا كنديروا اسوسيي كونت دابور دونك اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور مثلا هاد السيد واحد فيهم دوك الشركاء جاب لينا باغ اكزومبل واحد الارض ولا جاب لنا واحد الكاميون ولا جاب لنا واحد لا ماشين اكسيتيرا دونك هادو سو سون دي زابور اون ناتور قلنا لي زابور اون ناتور هما الكونت 2 يعني كاع ديال الكونت نيميرو 2 والكونت نيميرو 3 كيتسموا عندنا سو سون دي زابور اون ناتور او بيان سو سون دي يعني ديال لي بروميس اون ناتور دونك هنا بالنسبه لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور دونك راه كيكون عندنا فيها بالنسبه 34 61 يعني بيان سور الا كان عندنا اون ناتور كنزيدو 610 يعني كنزيدو صفر دونك هنا في حالة الا كانوا عندنا بليزيور بيرسون يعني واحد لا بيرسون كتجيب لنا لي زابور اون ناتور و دوزيام بيرسون يعني كتجيب لنا يعني اون نيميرير هنا كنديرو اكسيونير دونك اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي يعني هنا كنهضروا على لا ليبراسيون توتال يعني هذا غيجيب لنا لي زابور اون ناتور توتال وهذا غيجيب لنا لي زابور اون نيميرير توتال ديالهم يعني هادو هما اللي غيكون عندنا في لو كابيتال دونك لو كابيتال سوسيال دونك قلنا بالنسبه للاكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي لو كونت ديالو هو 34 62 ولو كابيتال سوسيال هو 1111 بيان سور هنا يعني لو بغينا نديرو لو بيلي ديالنا هنا لا دات راه كنديرو لا دات ديال يعني لا كونستيتيسيون او بيان لا كرياسيون ديال لونتربريز وهنا شنو كنديرو يعني لا سوسكريبسيون دو كابيتال سوسيال وهنا كنديرو لا ليبراسيون دي زابور وهنا كنديرو بيان سور لا سوسكريبسيون او بيان كنديرو لا بروميس دي زابور وهنا كنديرو لا ليبراسيون دي زابور او بيان لا رياليزاسيون دي زابور بالنسبه لي بيلي الوغ دونك بالنسبه لينا حنا يعني في لونغيسترومون كونطابل ديال لا ليبراسيون توتال قلنا يعني كاين عندنا اول حاجه كنديرو لا سوسكريبسيون دو كابيتال دونك هنا هي بالنسبه لا سوسكريبسيون او لا نديرو غير في لي بيلي دونك هنا غنديرو لا سوسكريبسيون دو كابيتال بالنسبه للثاني غنديرو لا ليبراسيون دو كابيتال دونك لا ليبراسيون دو كابيتال شنو فيها اول حاجه بالنسبه لي كابيتال يعني بالنسبه يعني لا ليبراسيون اون ناتور ديال لي زابور اون ناتور اشنو كنديرو هذا كيولي عندنا في الكريدي يعني كتكون عندنا هنا اسوسيي كونت دابور اون ناتور وهنا كنديرو بيان سور لي كونت ديالهم واش الكونت نيميرو 2 ديال يعني جاب لينا لي ماشين اولا الماتيريال اكسيتيرا اولا جاب لينا لي كريونس اولا جاب لينا لي ستوك يعني الكونت نيميرو 2 و نيميرو 3 اولا جاب لينا يعني هنا كيكون عندنا كاع هاد لي كونت هما اللي غيكون عندنا في يعني في ليكزارسيس هذه بالنسبه لا ليبراسيون هنا كنديرو ليبراسيون توتال دي زابور en nature. بالنسبه لليبراسيون توتال ديال لي زابور اون نيميرير راه هي هذه نفس هاد ليكريتور هي اللي غتكون عندنا من التحت يعني ديال لا ليبراسيون دي زابور اون نيميرير يعني هنا غيكون عندنا فيها بالنسبه لي زابور اون ناتور غيكون عندنا فيها 3 écritures دونك غتكون عندنا لا بروميس دي زابور او بيان لا سوسكريبسيون دو كابيتال سوسيال من بعد منا كتكون عندنا لا ليبراسيون دي زابور اون ناتور ومن بعد منا كتكون عندنا لا ليبراسيون دي زابور دونك هذه راه غتكون عندنا هي بالنسبه للسي
يعني A غيكون عندنا souscription, B la libération des apports en nature, و C la libération des apports en numéraire. يعني نفس l'écriture اللي غتكون عندنا فيهم. يعني بالنسبة في حالة إلا كانت عندنا la libération totale des apports, donc ديال les apports en nature et les apports en numéraire. Donc on passe maintenant tout simplement à l'exercice appliqué. يعني بالنسبة la libération totale des apports donc en nature et après les apports en numéraire. Alors donc بالنسبة l'exercice ديالنا غتلقاو يعني بالنسبة يعني في لو ليان تحت من يعني لا فيديو. donc غنبداو بالنسبة l'exercice ديالنا. donc بالنسبة l'exercice غنبداو بلو كا ديال يعني en numéraire. alors donc بالنسبة l'exercice قال لنا la société القلعة fruit au capital de 1,200,000 dirhams. donc بالنسبة لو capital social donc هنا غادي نبداو يعني بالنسبة غنعطيو لي زانفورماسيون اللي كاينين عندنا. دونك كاين عندنا بالنسبة لو كابيتال سوسيال دونك يساوي 1,200,000 ديال الدرهم. هذا بالنسبة لو كابيتال سوسيال. من بعد قال لنا يعني ديفيزي اون 12,000 اكسيون. دونك هذا عطانا لو نومبر دي زاكسيون 12,000 actions de 100 dirhams l'une. يعني بالنسبة للنومبر دي زاكسيون 12,000 وبالنسبة يعني لو بري نومينال يعني الثمن ديال لاكسيون واحد هو 100 درهم. سي بون دونك عندنا لو كابيتال يعني 1,200,000 ديال الدرهم، عدد اسهم 12,000 ديال الاسهم، والثمن ديال السهم واحد كيساوي 100 درهم للسهم الواحد. قال لنا اي كونستيتوي ديبي ديال لو برومي يعني جونفي ان. دونك بالنسبه لا كونستيتيسيون كانت عندنا في لو برومي جونفي ان. دونك بالنسبه لا دات دو كونستيتيسيون c'est bon, donc toutes les actions ont été souscrites en numéraire et libération intégralement à la souscription. قال لنا راه هاد الناس كاملين يعني داروا لنا لا ليبيراسيون توتال وبالنسبه لي زابور اون نيميرير يعني غنستعملوا بالنسبه لا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير. دونك قال لنا لي فون ont été déposés dans un compte ouvert au nom de la société à la BMCI qui a été établi le 15 janvier de N, l'attestation constatant les versements et le blocage de fonds après avoir payé les frais de constitution qu'elle s'élève à 12,000. يعني بالنسبة les frais de constitution فيها يعني الثمن ديال لي constitution 12,300 درهم. يعني بالنسبة يعني المصاريف ديال إنشاء الشركة خسروا فيها 12,300 درهم. دونك اون نوتير ميتر سرغيني باغ شيك يعني هذيك نخلصوها باغ شيك يعني باغ لا بون. قال لنا باسي لي زيكريتور كونطابل. يعني شنو قلنا كاين عندنا لا ليبيراسيون توتال ديال لي زابور اون نيميرير يعني غنستعملوا هاد لي دو برومي يعني اكريتور. يعني أول حاجة كنديروا لا سوسكريبسيون. دونك بالنسبة لأن غنديروا لا سوسكريبسيون des apports. Donc بالنسبة لا souscription des apports قلنا إلا كان عندنا اون نيميرير كنستعملوا هادي دو يعني لي دو زيكريتور. دونك هنا شنو غنديرو بالنسبة لو كابيتال شحال عندنا فيه 12,200,000 درهم. يعني هنا كتكون عندنا 1,200,000 درهم. يعني كنديرو 1,200,000 درهم. بالنسبة يعني لو توتال ديالو راه ديال الاكسيونير كاملين جابوا لنا نفس التوتال هو 1,200,000 ديال الدرهم. بالنسبة لا دات راه ديال لا كونستيتيسيون هو يعني 1 في شهر 1 ان. يعني نهار لا دات ديال لا كونستيتيسيون ديال التعهدات يعني هي نهار فاش داروا لينا لا سوسكريبسيون ديال لو كابيتال سوسيال. بالنسبة لا ليبيراسيون توتال قلنا راه توتال يعني هادشي كامل اللي تعهدوا به غيجيبوه لينا يعني باغ شيك بونكير يعني 1,200,000 ديال الدرهم. 1,200,000 ديال الدرهم. سي بون دونك هذا بالنسبة غير لا دات قالوا لنا امتى غادي يصيفطوها لا بونك. غيصيفطوها لو 15 جونفي. يعني هنا راه لو 15 جونفي ان. دونك حاولوا انكم بالنسبة ليكزارسيس غتلقاو تحت من لو ليان يعني حاولوا انكم تكتبوه باش تتبعوا معايا باش تعرفوا كيفاش خدمنا يعني ليكزارسيس ديالنا. الوغ دونك هذه بالنسبة لا ليبيراسيون توتال ديال لي زابور يعني في لو بروميي كا. يعني شفنا انه سي تري سامبل في حالة الا كان عندنا لا ليبيراسيون توتال يعني كناخذوا غير لو كابيتال ديالنا كنديروا لو كابيتال ايسي دونك في توتال
واكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي كنديروا ليه التوتال ديالو. من بعد درنا لا ليبراسيون دي زابور، دونك كنديروا نفس هاد التوتال، يعني كيكون عندنا غير لانيلاسيون ديال يعني لو كونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري، وغيكون عندنا الفيرسمون باغ شيك بونكير او بيان فيرسمون على لا بونك، يعني بنفس لو مونطون. علاش؟ لانه كاين عندنا لا ليبراسيون توتال، يعني غيجيبوا لنا جميع التعهدات ديالو. الوغ هذا بالنسبه يعني الكونت، يعني في حالة إلا كانوا عندنا لي زابور اون نيميرير. دونك اون باس يعني اكزارسيس في حالة إلا كانوا عندنا لي زابور اون ناتور. دونك بالنسبة للاكزارسيس ديالنا الثاني، يعني في دوزيام كا غتلقاهم يعني بجوجهم في لو ليان تحت من لا فيديو. دونك قال لنا سويفون اكت اون دات دو 15 février passer devant maître Chaoui, notaire à Marrakech, l'actionnaire Béja a fait apport à la SAM de son usine comprenant un terrain et des installations. En présentation de cet apport, elle lui a été attribué 4200 actions de 100 dirhams chacun, entièrement libérées. Donc هنا بالنسبه هاد الشركه يعني قلنا يعني كاين عندنا تو سامبلومون بالنسبه يعني الشركه هنا قال لك واحد السيد الشاوي يعني تزاد معاهم ودار بالنسبه لا توتاليتي ديالهم، يعني تزاد بالنسبه في هاد لي زيكريتور يعني زادهم شحال يعني 4200 سهم. هنا شحال كاين عندنا 1200 سهم. هنا درنا لا ليبراسيون توتال ولكن كلهم اون نيميرير. قال لنا في بلاصه هاد 1200 سهم راه مسيو الشاوي عدو فيهم. دونك هاد 1200 مسيو الشاوي عنده فيها 4200 سهم. سي بون 4200 سهم، يعني شحال غيبقى عندنا بالنسبه يعني دونك لا سوسيتي ديال القلعه. دونك غيبقى عندنا فيها بالنسبه لي زاكسيونير اون نيميرير، يعني لي زاكسيونير اون نيميرير غيبقى عندنا فيهم غير غنديرو 4000 يعني 1200 غنقصوا منها 4200. دونك بالنسبه لي زابور اون نيميرير، دونك لي زابور اون نيميرير اش كيساوي لنا؟ هو 1200 12000 درهم ناقص 4200 درهم. سي بون. دونك شحال غادي تعطينا؟ 0.08. دونك هي 7800 ديال الدرهم، 7800 سهم. هذه بالنسبه يعني ديال لا سوسيتي القلعه. دونك بالنسبه للشاوي كيتسال يعني عنده 4200 سهم، بحيث ان هاد الاسهم اللي عنده يعني غادي ياخذ بها يعني لانستالاسيون تكنيك اي لي تيران. دونك لانستالاسيون اي لي تيران. الوغ بالنسبه لينا حنا بالنسبه يعني لا ليبراسيون قلنا ديال لي زابور اون ناتور كنستعملوا ثلاثه ديال لي دونك 3 اكريتور كونطابل. يعني كناخذوا هاد ليكريتور كونطابل الاولى، بحيث هنا كنديروا يعني لي زابور اون ناتور ديال مسيو الشاوي، وهنا اكسيونير كابيتال سوسكري كنديروا لي زابور اون نيميرير ديال لي زوتر اكسيونير. دونك بالنسبه لي زابور اون ناتور ديال مسيو الشاوي اشنو جاب لينا؟ قلنا جاب لينا لي تيغان وجاب معاهم يعني لانستالاسيون تكنيك، بحيث التوتال ديالهم هو 4200 درهم. سي بون. دونك هنا بالنسبه لينا اول حاجه اللي باغي نحسبوا يعني دونك لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي، هاد لا بارتي هادي يعني غادي ناخذوا انه نحاولوا يعني نجيو يعني باش نجاوبوا عليهم. يعني غنشوفوا شحال مسيو الشاوي شحال عطا مسيو الشاوي. دونك شحال عطانا؟ 4200 سهم. دونك 4200 سهم شحال الثمن ديال السهم واحد؟ قلنا 100 درهم، يعني نضربها في 100 درهم. دونك شحال غتعطينا؟ 4 جوج يعني 420000 ديال الدرهم. دونك 420000 ديال الدرهم كنجيو هنا كنحطوها 420000 ديال الدرهم. شحال التوتال ديال لو كابيتال سوسيال؟ قلنا لو كابيتال سوسيال هو 1,200,000 ديال الدرهم. بالنسبه لي زوطخ اكسيونير شحال عندهم؟ 7800 سهم. يعني لي زوطخ اكسيونير دونك شحال عندهم؟ 7800 سهم. شحال الثمن ديال السهم؟ 100 درهم. يعني شحال غيعطينا؟ 780,000 ديال الدرهم. يعني هنا كنديرو 780,000 ديال الدرهم. يعني الا جمعنا هادو مع هادو غيعطينا يعني 1,200,000 ديال الدرهم. دونك هادو بالنسبه لا ليبراسيون ديال يعني لا سوسكريبسيون ديال لو كابيتال سوسيال.
بالنسبة لليبراسيون ديال لي زابور دونك اون ناتور، يعني شنو قلنا؟ نبداو بالنسبة لي زابور اون نيميرير، يعني بالنسبة اون نيميرير راه قلنا نفس ليكريتور. يعني بالنسبة لهاد لي زوطخ اكسيونير بشحال باش تعاهدوا؟ هما هذا ديالهم التوتال ديالهم هو 780. ها هو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 780 خصنا نديرو ليه لانيلاسيون ديالو هو 780,000. وبالنسبة لابونك يعني غيكون عندنا نفس التوتال ديالها هو 780,000. دونك هذه بالنسبة لليبيراسيون ديال يعني لي زابور اون نيميرير. دونك هادو لي زابور اون نيميرير. بالنسبة لي زابور اون ناتور يعني شنو قلنا؟ كنديرو تو سامبلومون يعني بالنسبة لهادوك لي كونت كنديرو ليهم لانيلاسيون ديالهم. دونك هاد السيد بالنسبة يعني كناخدو هاد الكونت هذا اللي كان عندنا في الديبي يعني غنانيليو في الكريدي، يعني نديرو اسوسيي ولا كنديرو مسيو الشاوي. مسيو الشاوي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور. شحال عطا؟ 420,000. ها هي 420,000. ولكن باش عطاها لينا عطانا قال لك التيغان وعطانا لانستالاسيون تكنيك، ولكن ما عطاناش شحال فيهم بجوج. يعني هادو كندخلوهم في كونت واحد، شحال التوتال ديالهم هو 420,000 ديال الدرهم. سي بون. وبالتالي نكونوا اننا سالينا يعني ليكزارسيس ديالنا ديال لا ليبيراسيون توتال دو لا كونستيتيسيون دون سوسيتي انونيم. دونك في لا فيديو بروشين ان شاء الله on va voir la libération partielle des apports ou bien de la constitution d'une société anonyme. Et après, on va voir les autres cas. Donc, ce sont les cas les plus utilisés بالنسبة à la constitution d'une société anonyme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.